مرحبا بكم في فيديو جديدة معايا. اليوم غادي نديرو هاد le flan، سموه flan congolais ولا سموه flan coco، زعما مدير ب noix de coco. هادي c'est une des meilleures recettes de dessert اللي نبغيها انا، vraiment يجي بزاف بزاف بنين وعنده بزاف succès. Alors غادي نديرو un caramel، غادي ندير 4 مغارف سكر كبار نحطهم فوق النار، ما ندير ni ما ni حتى حاجة، نقص النار كاع minimum ونقعد نقابلتها من بعدش باش ما تنحرقليش، ما نحركهاش، نخليها غير هكا خطره على خطره نبوجي la casserole باش هذاك السكر يتربع مليح وتدوبلي، يدوبلي هذاك السكر ويولي كراميل. ها هو كيفاش جا، ما تقلقوش عليه et surtout ما تبعدوش، ما تخليوهش ينحرق. لو كان ينحرق لكم ما تقدروش تستعملوه، ما تقدروش تسقموه. Alors نحطه في ال moule، هذا ال moule à cake، نحطه ونمشيه مليح ونخليه يبرد ونروح نوجد l'appareil à flan. عندي هنا 6 حبات بيض و une boîte تاع حليب مركز محلى، عندي 700 ملل حليب و150 غرام noix de coco. Donc نحط هذاك le lait concentré، تقدروا ديروا le lait concentré وحدكم في الدار، وريت لكم déjà la recette تاعه. Donc هاد le pot فيه je pense 397 غرام، à peu près 400 غرام. Donc في 6 حبات بيض ندير هذاك le pot، نخلط مليح مليح باش هذاك البيض يتخلط هايا. ما تخموش la recette ما تجيش حلوة، تجي سوا سوا. Justement كاين بزاف les recettes تاع هاد le flan ب 400 ملل تاع حليب، وسيتها déjà انا auparavant وجاتني بزاف حلوة، donc بدلت شوية la recette. Donc هنا عندي 700 ملل حليب، ندير النص نخلط ونعاود نزيد النص اللي بقى. Recette سهلة و vraiment بنينه، j'espère تجربوها وتقولوا لي كيفاش جاتكم. نخلط مليح. هكا ومن بعد نصفي هاد la préparation parce que parfois البيض يبقى طرف فيه ما تخلطش ولا، donc هذاك البيض لو كان يبقى من بعد ال flan تاعكم ما يجيش شباب فيه، donc لازم تصفيوه. هكا ويبقى لنا غير la noix de coco. Donc شتو كاين quelques résidus تاع البيض هكا، ونزيدو la noix de coco. قلت لكم عندي 150 غرام تاع noix de coco. هنا parfois noix de coco فيها كي القشور اللي هي القشرة تاع le coco، parfois تكون مطحونه معاها. Voilà نخلط مليح ونكون كملت ma préparation. Voilà هكا دروك نجيب un moule ندير فيه الماء وندير le flan تاعي في ال moule à cake ونحطه au bain-marie. دوك تشوفوا معايا نكب هذا في ال moule تاعي. الكراميل لازم يكون بارد. راني حكمه تليفون بيد ونفيلمي بيد، c'est pour ça راني نقول شوية. Donc نجيب un moule ندير فيه الماء وندخله يطيب، يقعد à peu près ساعة. Donc هذا c'est un flan magique كي يطيب ينقسم automatiquement. Donc هذيك la couche تاع noix de coco تطلع وتتحمر comme une génoise. Donc نقلعه من ال four ونخليه يبرد minimum ساعة ولا ساعة ونص minimum، لازم يبرد مليح مليح باش يديمولا غاية. Alors نفوت الخدمة في le tour ونقلبه في l'assiette. ها هو راه شوفوا كيفاش يجي، vraiment vraiment يجي شباب ويجي vraiment بنين، surtout لي يبغوا flan maison ويبغوا les flans تاع les œufs، c'est sûr يعجبهم. Donc voilà لحقنا la fin تاع la vidéo. شوفوا كيفاش يجيو فيه deux couches، une couche تاع une génoise coco، une couche de flan. ان شاء الله تكون عجبتكم donc هاد la vidéo، نتلاقاو في فيديو جديدة وفي recette جديدة. Bye bye.